Bonjour, معكم مدام العراقي. غادي نكمل في ديك لا فيديو relative au centre d'appel. كاع ملي كنعطيكم شي نصيحه concernant l'entretien d'embauche pas forcément le centre d'appel حيت طلبوني عليه انا غادي نمشيها فيه مي راه كاين شي حوايج pour tout type de travail. داكوغ قلنا بان الا كان نوتروتيان تليفونيك غادي يسولك بريزونتيفو. هنايا في بريزونتيفو ما كتمشيش تعرض عليه السي في كله باسكو يا ريان فوتر بيه لان ديجا عنده لو سي في عنده لي زانفورماسيون عنده لي دات عنده كلشي. مانو كيبغي يهضرك باش يشوفك واش tu es à l'aise avec la prise de parole devant quelqu'un déjà يمكن يكون 3 ولا 4 ça devient presque un petit public. اذا واش tu es à l'aise avec la prise de parole. 1 2 est-ce que toi tu ressembles لديك الشيء اللي مكتوب c'est pas du copier coller من عند une tierce personne. 3 هو il veut ressortir d'autres choses qu'il n'a pas. تما يمكن تعول له على شي حاجه تبينها له يلقى فيك شي حاجه اللي هو ما باينالوش في لو سي في. اذا سي بيان سي سكي اون تران دو شيرشي. فوالا لو باركور ديالك تري رابيدمون اي الكاليتي ديالك. غادي يسولك كاس كان سون دابيل. alors c'est un centre d'appel c'est simple, c'est une plateforme d'accueil qui relie le fournisseur avec son client. كاين بزاف لي ديفينيسيون. maintenant la définition la plus simple, centre d'appel, c'est une plateforme d'accueil qui relie le fournisseur avec un client. Par exemple, le fournisseur Orange, on le relie avec le client final, اللي هو le consommateur ديال le service ديالها ولا le produit. C'est moi et toi, les personnes qui consomment. C'est simple. Sur le sujet, quelles sont les missions d'un téléconseiller? Un téléconseiller, c'est la personne qui prend en charge le client. Ne cherche pas à compliquer. ما غاديش انا يمكن نعطيك دي ديفينيسيون اللي يحمقوك اللي فيهم بزاف د لي مو. on n'a pas besoin de ça. Un centre d'appel, un truc basique, تقولوا court, bref et précis, concis. الله يحمل والدي. Très bien. Alors le téléconseiller, c'est la personne qui prend en charge le client et le prospect. C'est la différence entre le prospect et le client. Le prospect, c'est quelqu'un qui connaît l'entreprise, ماشي عندنا حتى حاجه. عاد تتسول بحال دابا عرفتي بان كاين واحد المغازان سميتو ال سي واكيكي داكور ودير اون بروموسيون ما كنمشي عندهم حتى حاجه كتعيطوا ندخلوا نسلموا عليكم ال سي واكيكي وي لا خليك سمعتكم داير واحد البروموسيون على واحد اللعيبات واش كاين كتقول لك كتعرف عليهم كتشري من عندهم شريتي من عندهم عيطتي لهم كتولي ان كليون. الوغ انا ملي كنعيط لك تنعيط انا جو برون اون شارج ديك لو تيليكونسيي جو برون اون شارج لو كليون ولا لو بروسبي. سي سامبل. شنو كيدار في ان سونت دابيل؟ كيل سون لي زاكتيفيتي دان سونت دابيل؟ كاينه ليميسيون ب ال apostrophe e, ليميسيون دابيل, la réception d'appel, l'acquisition, le mailing et autres. المهم عندك هو انك تكون عارف كاينه ليميسيون et la réception. émettre un appel, ça veut dire c'est le téléconseiller qui appelle le client et la réception c'est le téléconseiller qui reçoit l'appel اللي هو في الاصل معيط له le client. d'accord. Très bien. هادو هما لي تيب دو كيستيون وغادي تسولك واحد الكيستيون. اسكو تو ديسپونيبل بور ترافايي بلان طون ولا مي طون؟ هنا كاين جوج الحالات. كاين الحاله الاولى هو انك باغي تخدم بلان طون. يا با دو بروبليم. تري بيان وي جو فو ترافايي بلان طون. كاين الحاله الثانيه وهي ما اكثرها. باغ اكزومبل انا ايتيديون يونيفرسيتير وداير دوزيام اني بي جي ولا شي حاجه مع دابا كورونا كاين القرايه اون لين وكاين ما كاينش بريزونسيال بزاف جي تو مون طون اوف بور موا. ولكن انا باغي ندوز الامتحانات وعندي لا فولونتي دو ريوسير وعندي لا فولونتي باش نقرا ونشد ليسانس ونشد الماستر ونشد الدكتوراه. علاش غادي ندخل دابا الميدان العمل؟ ولكن جي بوزوان دو ترافاي لانني جالس كنتخدم باسكو الجلسه تتعلمك الفشل وبزاف ديال الحوايج والفلوس ما كاينش. اذا جوج الحوايج تيجعلك انك تقلب على خدمه. قلنا الحل هو اللي الانسان اللي باغي يخدم بلان طون الله يعاونو. وي جو في ترافاي بلان طون. J'ai tout mon temps pour moi. Ah oui, je veux travailler plein temps, j'ai tout mon temps. Pour moi, pour l'instant, je veux juste travailler avec vous dans un centre d'appel. C'est l'ambition que j'ai, travailler dans un centre d'appel. كتبين لك انك une personne ambitieuse وانك ما عندكش شي فولونتي اخرى من غير عندهم. سالينا من هذا السيد، هذا السيد سهل، ما عندناش مشكل معاه. السيد الاخر هو اللي قلت لك عنده قرايه، عنده ان بلانين وهي في هاد الظرفيه اللي ان شاء الله ربي يهزها علينا ما عنده كيدير. Il est جا الصراحه وقال لها madame vous savez avec corona et tout des fois il y a présentiel des fois il y a pas, vous savez moi je veux rentrer dans le centre d'appel juste un entreplan pour d'accord et par la suite je veux continuer mes études. والله لا دخلاتك راك انت صراحه tu n'as pas menti. والله لا دخلاتك باسكو ils ont besoin ناس علاش سي دي جون ماشي انا موفيز لا هما تيبغيوش واحد اللي عندهم لابارتونونس انك tu vas devenir un membre tu vas
لانهم ils ont besoin des personnes اللي عندهم l'appartenance, ils doivent appartenir. علاش ملي غادي انا غادي نخدمك في ان سون دابيل جو في انفستير دو لارجون بلاصتك لان اون بوزيسيون سا مو كوت دو لارجون. ملي كندير دي فورماسيون اذا ما يمكنش نفورمي شي واحد وعاوتاني يمشي بحال ونعاود نجيب واحد اخر. ماذا بيا غنجيب واحد اخرين دوطخ اكتيفيتي مي هذاك يبقى عندي غير يصلح لي بعد لا تمشي واحد لاكتيفيتي نديك اكتيفيتي اخرى. انت تو دو ابارتونير لينا ما خصناش نتفكوا منك. اذا جيتيني قلتي لي غندير بدمانات نمشي راه ما غتخش. دونك سو كالا كنتي من الناس اللي عندك هاد لا فيزيون سي مي با لا بين دو لو دير. ماشي تنعلمك تكذب ولكن تنعلمك comment gérer des situations délicates, comment rebondir sur une question qui est difficile, penser et donner la réponse. D'accord. Tout simplement, très bien, j'ai tout mon temps, madame, pour moi, j'ai tout mon temps pour moi. Anna, je souhaite travailler plein temps. خصك تعرف بان الا كنتي كتبقى في لا فاكولتي وكتخدم على راسك في الدار وكتصوفي زعما لي بروغرام ديالك والمسائل ديالك اللي عندك بور ليكزامان اي تو، راه ملي كيوصل التالي العام ولا لي سيمستر راك يمكن لك تمشي للسون دابيل افيك ان بلانين عندك وتدخل فوالا عندي واحد ليكزامان في اون سيمين واش يمكن لك تعطوني الكونجي ديالي في ديك لا سيمين. بيان سور كتبروغرامي داكشي لا ا لافونس باش تا هما تيبروغراميوك في واحد لاغو ديال الناس ما غيقولكش لا باسكو ils sont pas des gens méchants. راه تا هما تيشجعوا ان الناس يقراو داكشي وماذا بهم انك انت تكون وتبقى معاهم لان انت ما دخلتيش تيلي كونسيي باش تبقى تيلي كونسيي. يمكن لك ترجع فورماتور يمكن لك تاخذ جو نسي با ان شيف دو بروجي انت غادي وكاين بزاف ديال زعما لي شوز اللي يمكن لك ديرهم في سون دابيل. اذا جامي تهضر لها على بارت تايم مي طون سا مارش با كاينش صافي هادي ما تحاولش تقولها واللي قال لك قولها راه سا مارش با اون فا با تو بروندر. Très bien. اذا كيمكن لك تقول لي هضر لي على اون دو تي كاليتي. هضرنا بان لي كاليتي قول شي كاليتي اللي عندها علاقه بالموضوع ولا قالت لك ان ديفو جامي تقول شي ديفو اللي يهرسك. او كونترير تنقول ان ديفو اللي يمكن لي نقلبو كوم اون كاليتي. جو دوا دير ان ديفو بحال باغ اكزومبل جو بو دير وي اون دي دو موا. دائما تبغي تهضر على ان ديفو قول اون دي دو موا. يعني انت يعني tu es à l'écoute de ce que les gens disent عليك. يعني ماشي ما تيهمكش كتسمع الناس يقول لك كتحاول تصلح. ou on dit de moi par exemple je suis une personne bavarde mais si je parle c'est que je suis sociable. J'essaie de me rapprocher des gens mais sans de rentrer dans tout ce qui est personnel. تتبينها انا كنهضر سيدي بزاف ما هضر ولكن هي حيت كنبغي نتقرب من الناس نبغي نتعرف عليهم واني سوسيابل وسون تابيل راه الناس فيهم ظريفين شهوه سوسيابل دي جون تري كول ديسبري زعما ما عمرك ما تلقى معاهم المشكل بتاتا بالعكس اوبن مايندد. اذا كاين دي جون بحال هكا او بليس ولكن حيت عاوتاني كاين بزاف لي سوسيابل كيدخل السلام عليكم سلام صحيحه كيدخل لك في لو كوتي بيرسونيل. انا ما جو نديباس با لو كوتي بيرسونيل داكوغ زعما انا ما كندخلش حد باش ما يكونش دي ليتيج او سان ديال لونتربريز. Très bien. Admettons que قالت لي ودابا غادي تجي عندنا pour passer un entretien physique. خصك تعرف l'entretien physique خصك توجدو با مال دو كيسيون اللي غنعاونك فيهم او فور ا ميزور وغادي نحط لكم كلشي في لي فيديو. خصك تعرف بان اول حاجه الا كنت في لونتروتيان تليفونيك كنحكم لك على لا فوا على لو فرونسي ديالك وعلى ليكوت ديالك اللي راك معايا لا سينكرونيزاسيون بيني وبينك. راه في لونتروتيان فيزيك راه عندي بزاف د الحوايج كنحكم عليه. لونتروتيان فيس تو فيس ما كنحكمش عليك طويل ولا قصير ولا زوين ولا جو مفوا. هذا هو الحاجه اللي مزيانه في سون دابيل. تتلقى ما عندهمش الفافوريتيزم في الشكل حيت كاين شي شركات تطلب اسيستونت الا ما كانتش اسيستونت بريسك ما كان ما غتدخلهاش راه ما غتدخلهاش حيت هي الواجهه هي وعاوتاني كل خدمه خاصها البروفيل ديالها كل واحد اللي كل يدي حق حقه. سون دابيل ما عندهمش هذا المشكل حتى لاج يا با بروبليم طونك تو بار فرونسي وعندك لا فولونتي وعندك سميتو لاج ما وصلتيش بيان سور لا ريتريت ديالك راك توي لا بيانفوني ما عندهمش مشكل تدخل فيك 50 ولا 55 ولا 20 راه بحال علاش ان tu vas donner le maximum اللي عندك. هذا سكي زعما يحسب لي سون دابيل. اذا انت ملي كنقول لك لونتروتيان فيس تو فيس اللي كنشوف واحد الحوايج مهمين ça veut dire il faut réussir le premier pas
il faut réussir ديك comme on dit les 20 premiers pas ديك المشيه الاولى كي كتدخل واش كتدخل بوزي واش كتدخل براسك مزيان عالي ولا محاني راسك بحال شي واحد دليل اون با بيزوين يعني تو ني با الواحد يحني راسو يعني انك دليل انك ولا تيميد اون با بيزوين دو بيرسون تري تيميد ما il peut pas gérer il peut pas être géré حيت une personne très timide لا غوت عليها بدا يبكيني الا عطيتو ان بوست دو ريسبونسابيلتي تلهاو عليه واحد اخرين يعني سامخش باسكو شويه تحك عاوتاني لوداس كثر من القياس on n'a pas besoin خير الامور اوسطها très bien le sourire ديالك maintenant le sourire même avec le masque كتيبان لك une personne souriante حتى les yeux ديالو انا كنت نسوري حتى العويناتنا تيوسعوا تنتبشروا ماشي بنادم مجهم خرج في عيني cette personne ça marche pas. D'accord. Ou les 20 premiers mots, comment tu as parlé, et bien sûr la poignée de main. Si jamais on te tend la main pour saluer, tu salues. Si on te tend rien, ما تمشي او ما تمشي تجلس حتى يطلبوها منك وما تهضرش بزاف ما تهضرش ملي كتمشي كتكون داي معاك بابي ديالك سافي دير داي معاك واحد لو سي في ديالك بين يديك هكا دايو في واحد لونفلوب ولا بامبورت الوغ كدير photocopie de la carte nationale des papiers parce que si jamais il te dit واش je ne sais pas عندك لو سي في ديالك واخا دقيقه نهبط للطوموبيل عند الوالده كتسناني سا مارش بحال ماشي في لاكراج خاصك تكون شويه انديبوندون داك تري بي تماك راه تيمكن له يعاود يسالك بريزونتي واش تقول له راني تبريزونتي السيده ديال لي ريسورس هيومان اللي في التليفون تقولها لي انا غادي نجري عليك ما غنجريش عليك ميشامون هي بالفن نزيد عليك سؤال نقول لك تري بيان اون فا فو رابلي نزرب عليك ما نخليكش انك فرصه لان انت تي ميم با باسيون معايا وما باغيش تعود ليا الحاجه اللي طالبه منك الوغ سي ان تروك دو كارير وقنطي وكتقول لي راه قالوا لك راني قلتها الاخرى سا مارش با لا قال لك tu te présentes encore une fois بلا ميم مانيير اللي قلت لك posez très rapidement brièvement le nécessaire pas de date pas de détails. D'accord. Après, il peut te poser les questions. Pourquoi tu veux travailler dans un centre d'appel? Est-ce que tu nous connais? Oui, vous êtes le leader sur le marché. Ou là, la hasab. Alors, je vous vois les meilleurs centres d'appel. لأن ملي كدير انفورماسيون بالقاعدة وعندك ان فرونسي دقيقي ما بيش يعني tu mérites تدخل الميور سون دابيل. علاش؟ Un meilleur centre d'appel, c'est le centre d'appel, là où tu peux être rémunéré, ما ياخذوش الحقوق ديالك، يعني لي زار ديالك غادي تخلص عليهم. بون شوف ما كاينش شي خدمه اللي 100% فيها لي بيان في ديالها وما اكثرهم تتاكل الدق فيهم في المشاكل. في جميع الخدمه كاين اللي اي واحد خديتي انجينيور تيقول لك لي كوتي بوزيتيف ويبدا يعاود لك لي كوتي نيجاتيف طيب لك قلبك. خديتي ميدسان لا ميم شوز، خديتي بناي لا ميم شوز، خديتي في سون دابيل لا ميم شوز، حتى واحد ني ساتيسفي لا ويلي. مي هادشي اللي كاين اون في افيك. Une question qui revient هي comment tu te vois dans 5 ans. أنا راجل je me vois barbu, je me vois نضحك أنا بالحياة. non on fait pas de la comédie، ما تنديروش ستاند اب هنايا. أنا سولتك comment tu te vois dans 5 ans، ça veut dire est-ce que tu te projettes dans l'avenir. واش نتينا ambitieux، واش عندك واحد l'objectif في الحياة، واش tu veux rester avec nous، واش tu veux évoluer avec nous. تتواجه واحد الجواب qui le rassure. Je me vois occupant un poste de responsabilité et bien sûr évoluer avec vous au sein de votre entreprise. أنا منكم وإليكم. أنا تنشوف راسي بأنني خديت واحد البوست دو ريسبونسابيلتي تري امبورطون وهذاك لو بوست ايفولويت وبقيت معكم. يعني ما نفاكش. علاش؟ لأن ديك الانفستيسمون اللي غتنفستيو عليا ما غتضيعوش. كنرتاح تنقول هذا عنده ليسبري ديال لابارتونونس. يمكن لك تجي عندي وتجيني بعد لابس كاجوال شي قميجه ديال الدين شي كتف ماشي هو ولا شي لون. نقول لك انا سي جيتي ا فوت بلاص جالي با بورتي هاد لا شوميز ما عجبتنيش. جي با ايمي فوت شوميز لا. هادي راه بزاف لي زونتربريز كيقولوها. واحد دري كنت نديرو فورماسيون اول جواب قال لي غادي نقول له مسيو سي مون شوا فو نافي با لو ديسكوتي. لي هادي قلنا شوميزه ما كنت مشينا معاك كتاك وكان راك شويه ضربنا دون سو كان راك اون بيرسون اغريسيف اي ما صالحش عندك الكلمه بالدق. داكور ما صالحش. منين تيقول لك بان il te critique
ماشي il est contre toi هو باغي يخرج ديك لا فري بيرسوناليتي ça veut dire واش كتو اكسبت لي كريتيك وهذيك لي كريتيك ما غيجوكش من اون انترن عمرك شي واحد سون تابيل ما غادي يقول لك تو سكي بيرسونيل ولا تا بروفيسيونيل تمكره عليك بيتمون نو راه لو كليون راه il peut te taper fort تيقول يسبك دي فوا تيجوك واش عندك الصبر واش عندك لا باسيونس واش عندك واش تو اسيميل لي مو واش نتينا كون تو دي دي مو واش tu les pèses et tu les poses bien d'accord اذا خصك تعرف بان ملي تيقول لك هادشي وي je respecte votre avis et même oui vous avez raison et je peux dire le contraire ما كاينش مشكل vous avez raison je respecte votre avis. Voyez-vous, c'est une génération, aujourd'hui, ça m'a plu. Si vous voyez que, par exemple, cette chemise, elle n'est pas aussi professionnelle que ça, la prochaine fois, je ne vais pas la mettre. يعني هاك انت ما مديرونجيكش ولكن هو اللي فلوكات بروفيسيونيل الا شافها بانها ما موالماش ما نعاودش نلبسها حيت انا اللي هامني هو نخدم ماشي شنو غنلبس في ديك الخدمه. داكوغ هو انك تو ايكوت النصيحه حيت سي ان دياغنوستيك. هذيك الشوميزه جات هي مثال، اما هو ما عنده هكذاك شوميزه ولا كاسكيت، هو il veut juste ressortir la vraie personne qui l'entoure. يمكن يسالك السؤال هو quels sont les inconvénients de ce métier. un métier de centre d'appel شنو les inconvénients ديالو؟ البرومي l'inconvénient majeur في هذا le centre d'appel c'est le stress. تكذبش، il faut affronter, il faut dire la vérité. Oui, l'inconvénient de le métier, c'est le stress. Tu reçois le stress partout. ولكن, il faut juste être patient pour gérer ce stress. Et en parallèle, faire un peu de sport pour pouvoir vider, déstresser, s'épanouir. هل المشكل؟ هنعيشوه هالحل ديالو. حل مات 1 plus 1 est égal à 2. C'est une équation. Très bien. Alors, هادو هما لي تيب دو كيستيون اللي تيكونوا وكيكونوا دوطخ كيستيون تا هما موجداها لكم اللي au fur et à mesure on va voir هادوك لي كيستيون وغادي نحطهم لكم في بيان سور في la chaîne YouTube sous forme de questions-réponses. أنا كنطلب منكم أنكم تبقاو معايا. D'accord? Que vous allez vous abonner massivement à ma chaîne YouTube et soyez sûrs, je vais donner le maximum. Madame Iraki, merci.